جودي. ايه ايش في؟ ايش في؟ قوم يخرب بيتك من حالك، تأخرت على الامتحان بسرعة. وين الامتحان؟ تأخرت على الامتحان. ايش فيك؟ ولك قوم يخرب بيتك من حالك، لسه بدك تسأل؟ مجهولة تأخرت على الامتحان، قوم وديه. ولك أمي الامتحان أنا زفت، أنا ما صدقت إيمتى أخلص امتحان مشان أنام، عيفيني بحالي خلي يروح لحاله. ولك نوم أهل الكهف إن شاء الله تنام ما تفيق، مين بده يودي لك على الامتحان يا ابن الصرامي؟ ولك حاج، ولك حاج ارحميني ارحميني كرمال الله ارحميني. هلا انا بدي اروح اعلق بالزحمة، لك الدنيا شوب الدنيا شوب، اعلق بالمترو والباصات ومشان اوصله. ولك قوم قوم خذ سيارة ابوك وبس في انا بقول لك قوم بسرعة تأخر على الامتحان. ولك يلا امي تأخرت انا، خليني اسرع. بسرعة امي تأخرت، كنت صير فحيح ونام بكير وفي بكير. جايك طول بالك استنى، خرب بيتك من حالك. طول بالك استنى، ليكو باب مدرستك شايفه؟ انتبه وانت عم تطفي الشارع، انا راح اصفر لك على اليمين. يلا انزل وانتبه بسرعة. عجب حقه يوصلوا بيتأخروا، شيء قلت له اتصل فيني لما بتوصلوا وما اتصل فيني، ما طمني. عليك وعلى مدرستك، يخرب بيتك من حالك، خليني ادق اقول له وصلته مشان ما تقضي ليش ما حكيت معي. الو، ايه عبادة؟ وديته على المدرسة؟ لحقته الامتحان؟ ايه لحق، وهلا عم بدخل على المدرسة. انت بدك غير شيء؟ ايه استنى له بيطلع عشان ما يرجع بالباص، استنى بس يخلص جيبه وتاعه. ولك امي انا استنى ما استنى، لسه بده ساعة يطلع الدنيا شوب نار. بلا شوب بلا بطيخ، اخذت مفتاح السيارة ورحت وصرفت بنزين، ما في رجعة من دونه. الله يطعمك يا عبادة ترجع هو معك، فهمان؟ هي ساعة نشط. ولك امي، الو الو، فصلته بوجهي. ماشي يا مجودك كلب انا بفرجيك، وبدي يعني استناك. ماشي والله انام بالسيارة، استناك على السوا. اوه خلصت امتحان، خليني ادق لامي. لا انا انصرفت. الو، ايه مجودة؟ طمني ايش صار معك؟ خلصت امي، حليت كل شيء صح. يا عيني عليك، الك احلى مكافأة بس ارجع. يلا بنشوف انا عبادة واقف السيارة عم بستناك، طلع معه بالسيارة وتعال. يلا يلا باي. ماشي يلا، ماشي يلا، سلام سلام. شوف عبادة وين واقف؟ وين صف السيارة؟ احترقنا بالشمس، ما طلع هذا الساعة. خرب بيتك من حالك من جودي. لك عبادة وين صف؟ خليني اتصل عليه اشوف وينه. كأنه في صوت. لا انا ما عاد اصبر منوب، مجهول تليفوني مقفول وعباده ما عم برد. طولي بالك واهدي، هاتي شرشينه، انت اتصلي على عباده انا برجع اتصل على مجوده. وين تليفوني؟ مين عبدو؟ امي. الو رد علي رد علي. الو وين عباده؟ الو امي، فصل شحنه. يا الله فصل شحنه. اكيد بدها تسالني هلا اذا طلع ولا لا. ايه ما طلع لسه، لو طالع كان بين يعني. رح اكمل نومتي. وروح عباده. الو الو، فصل فصل تليفونه. ايه لا لهون بس، لهون بس. قوم البيت بدنا نروح عنده على المدرسة هلا نشوف ايش صاير معهم. يلا يلا يلا. ولك استني، ولك استني، ما بكفي احترقنا بالباصات وعم تراكديني وراكي كمان. لك لحظة شوي، كأنه مدرسة مسكرة. لك هي مو سيارتك ابو عبادة؟ لك ايه والله سيارتي. ايش عم يصير عنده هاد؟ ولك عبادة، عبادة يخرب بيتك من حالك، ليش ما عم ترد؟ لك ايه شو بكون؟ الواحد ما بيعرف ياخذ غفوة. لا تعذب حالك، ما تفوز بالسيارة، ولك نوم اهل الكهف افتحي يا ابن الصرامي. لك يخرب بيت الشحاضيين. ابوي ولي امي، ايش بكون؟ ايش في؟ ايش في؟ ايش في؟ الصاير؟ الصاير؟ يعني ما لك خبر بشي؟ وين مجودة؟ وين راح؟ وين بده يروح يعني؟ مستني له وقت ما يطلع من الامتحان. ولك الامتحان الله يوفقك، اذا المدرسة مسكرة وين راح الولد؟ شو؟ المدرسة مسكرة؟ لك وين راح الولد؟ يخرب بيتك من حالك، لك حتى هو ما له عارفين. ابو عبادة الولد انخطف، انخطفوا لي. اهدي وخليكي بالسيارة، لا تطلعي، بركي بالسيارة انت. لوقت ما نشوفه بدنا نروح ندور عليه. وين بده يكون راح؟ عفوا بس حضرتكم مضيعين شيء؟ ايه والله دخيلك، في ولد صغير انصرف المدرسة، انخطف ولوين راح ما بنعرف. دخيلك دخيلك يا ابن الحلال، إذا بتعرف حدا دلنا نروح نجيبه. مع الأسف هي الحالة صارت تكررت كثير، ما في غير عصابة وحدة عم يخطفوا الأولاد وبيطلعوهم على القسم العالي من الجبل، على الغابة اللي فوق. الغابة اللي بالزور طلعنا منها، مستحيل ارجع ادخل انا لهنيك طاول. ابنتكم مخطوف لك. لا تخافوا، انا بعرف طريق بحيث ندخل ونرجع نطلع بسرعة لحتى ما نعلق جوات الغابة، لاني اللي بدخل مستحيل يطلع. هي سيارتك؟ ايه سيارتي هي. اطلع سوق بسرعة، ومحل ما بقول لك روح بتروح. يلا يلا يلا، الله يجيب العواقب سليمة. ولك اطلع اطلع، خلصنا بقى، يلا بدل وقت. تعالوا لهون، تعالوا لهون، تعالوا لهون، طلعوا. هذا المربط ابنكم شيء؟ لك ايه والله هذا مجودة، يخرب بيته من حاله مربطين هذه الشجرة. روح واقفة انت، وين بدك تروحي؟ بدك تروح تضربهم؟ هدول عصابة خطيرة وبجوز يكون معهم أسلحة يأذوكم فيها. هذيك مرة هجمنا عليهم طربشناهم وشبعوا قتل. أبو عبادة أنت تعودت على هي الحركة، روح وتصرف بسرعة، احنا وراك مباشرة لعيونك أم عبادة. يخرب بيتك من حالك رشاط رشاط. يا ولاد الصرامي، يا ولاد الصرامي، طول الوقت اسكت، طول الوقت يخرب بيتكم، يخرب بيتكم، طلعتوا انتوا عصابة، الكل يهجم يلا. عبيدة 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 عبيدة، هس هس هس، لا تفضحنا جاي افكك، ليسمعوك. لا طوبة لك، كم عقدة عقدينا. يلا عبيدة يلا يلا قوم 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 ارقد، قوم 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 يلا قمت قمت يلا. ما تخلوني هنا كلكم الحقوا. لا عم تستنوا، طالما خلصتوا الاولاد هربوا. يلا كثير طلع طلع كلكم طلعوا، يلا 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 ولك يلا ابو عباد ليش عم تستنى؟ امشي يلا اطلع بابا، اطلع بسرعة اطلع. ولي رح اطلع. المفتاح وين المفتاح؟ طب مني المفتاح. يخرب بيتهم هدول كل مالهم عم يزيدوا. ليكو ليكو لقيتهم. طيب على الارض يلا يلا يلا. ولك استنى وين رايح تركني لحالي؟ استنى خدني معك. ما بحسن بقى، تعال تعال نط على السيارة، نط تعال تعال. لك تعال نط. وين بدي انط؟ ولك وين بدي انط؟ فكرني سوبرمان انا؟